عايزه اشتري حاجه حلوه بسرعه. هي بعد كده يا حاج ضربته جامد قوي يا حاج. بص بقى خليتهولي كوع على الارض ميت، مش هيصحى تاني خالص، مش هيصحى خالص يا حاج. ماشي. اتنين ما اتجوزته، ده كذاب قوي. يا حاج صح عندك حق. ده انت كنت انت اللي بتحميني يا حاج يا قوي. شكرا يا حاج. يلا خلاص عشان بتكسف بس يا حاج. بتتكسف. بابا عايز اشتري حاجه حلوه. لا مفيش حاجه حلوه تاني. ليه يا حاج؟ حرام عليكي. اديله 5 جنيه او اي حاجه يروح يشتري بيها. معلش يا حاج حقك عليا، هبدلك لما اقبض. ماشي يا حاج خد. يلا امشي روح اشتري وما تتاخرش. ماشي يا رب ما يتاخرش. وكمان بخيل قهوي. هي عشتي حاجه حلوه. هو انا ضغط ولا ايه؟ هو انا مش عارف ايه المكان اللي انا روحته ده. يا لهوي عايزه اروح. اني مشتريت حاجه حلوه، مش انا اي حاجه كده توديني هناك. الولد اتاخر كده ليه يا حاجه؟ هو الولد اتاخر كده ليه؟ معرفش يا حاجه. هو انا مالي؟ عشان انت اللي قلتيلي نزلي يا حاجي معلش اديله 5 جنيه. مش اديله 5 جنيه؟ هو فين كل ده؟ معرفش يا حاجه. يا حاج وكمان بتغلطي في اسمي وتقولي لي يا حاجه. فكس على شكلك. ايه ده؟ طفيت عليا ليه يا حاج؟ عشان انت تستاهلي ضرب الجزمه. انا عايزه اروح. عمو. نعم يا حبيبي، عاوز ايه؟ ما تعرفش المنظره فين؟ منظرة؟ لا يا حبيبي، بس هقولك بس هبة صغيرين. هتمشي من هنا وتيجي من الناحية التانية كده. بص هتمشي قدام تخش يمين، لا يمين كده اهو. في الاخر تمشي طوالي زي ما انت، هتخش شمال وبعد كده شمال تاني وقدام هتلاقي عمارة الجوهرة. ايوه عمارة الجوهرة ده بيتي. فين في انهي حتة؟ قلتها يا عم افهم. قلت لك قدام بعد كده يمين وبعد كده قدام وبعد كده شمال وبعد كده شمال وبعد كده قدام هتلاقي عمارة الجوهرة. روح لها. خلاص ماشي ما تزعقش كده. يقول عمارة جايه. يا بابا ازيك؟ هات حضن. وسع على في ايه؟ عايز احضنك. انت كنت فين كل ده؟ قولي. روح بقى. انت كنت فين بقى؟ وفي حاجه حلوه وفينها؟ راح يا حاجه على الواد. بص شكله كده ليه؟ انت مالك يا حاجه دلوقتي؟ انت مالك؟ انت بتزعلي انا كمان؟ يا بابا اقول لك الحقيقه. قول يا عايز كل الحقيقه. انا يا بابا تهت. تهت. انا ماليش دعوه تهت ولا ما تهتش. انا عايز ال5 جنيه بتاعتي. ما هي وقعت مني يا بابا. انت شكلك والله عايز تضرب الجزمه تقريبا. روح يا حاجه على الواد حرام عليك. صدعنيش يا حاجه انت كمان. لو ما جابش 5 جنيه هذبحه على الغدا. تذبحه على الغدا؟ اتجننت؟ ايوه انا مجنون يا حاجه. انت مالك بالكلام ده بقى؟ انا ماليش دعوه. انا مجنون. هذبحهولك وناكله كلنا. يا حاج ماشي يا حاج. انا عايزه امشي بسرعه. ماليش دعوه. انا هعمل ايه دلوقتي؟ وانا مش عارفه ايه اللي خلاني انزل اشتري حاجه حلوه حتى. شفت كده يا حاج وعمايل لك اهو. ابنك دخل الاوضه اهو. روح بقى شوفه احسن لك. انا مالي يا حاجه؟ انت روحي شوفي يا حاجه. انا مالي. ماشي يا حاج. ربنا يهديك يا حاج. مش عارفه اللي خلاني اللي انا اتجوزته. يا حول الله يا ربي.